عادات لو حافظت عليها هتلاقي نفسك في حتة تانية. أول حاجة تقلل سكرولينج على السوشيال ميديا، لأن وقتك بيضيع في حاجات ملهاش لازمة. طب ازاي؟ هتدخل على السيتنج وتدور على إدارة الوقت وتختار يا إما 30 دقيقة، 45 دقيقة، أو 60 دقيقة اللي هي ساعة بالكتير. ويا ريت لما يجي مسج إن الوقت خلص ما تعملش إجنور وتتجاهل، خليك ملتزم. تاني حاجة القراءة. معروفة القراءة غذاء للعقل وبتفتح دماغك وبتخليك واعي. طب انا ما عنديش كتب، هتلاقي في مكتبة نور، تدخل على جوجل تكتب في السيرش مكتبة نور، هتلاقي انواع الكتب اللي ممكن تتخيلها، ما عدا الكتب اللي هي مش موجودة علشان حقوق النشر. طب انا اصلا ما بحبش اقرا من PDF ولا اي حاجة، بحب ان انا اسمع. دي افضل التشانلز اللي موجودة ممكن ان انت تقدر تسمع منها. خير جليس علي وكتاب ودوبة ميكافين. تالت حاجة تبطل الاغاني وتستبدلها ببودكاست، ودي اهم التشانلز اللي ممكن تسمع منها. فنجان، وعي، وسام، ايه المشكلة، احمد عامر وغني عن التعريف، ومحمد جودة. وقبل ده كله واللي من غيره طبعا ربنا مش هيبارك لك في اي حاجة انت بتعملها، وهي ورد القرآن. لازم يكون عندك وقت يوميا تخلص فيه وردك ولو صفحة واحدة. ولو ربنا كرمك وتحفظ كام آية دي حاجة عظيمة جدا. بس كده استمر على العادات دي لمدة شهر واحد وشوف النتيجة هتكون عاملة ازاي. ولو وصلت لهنا ما تنساش تعمل لايك وفولو وشير عشان تفيد غيرك، وتستنى الفيديو الجاي.